رحمة ربي، والله غير رحمة ربي. اراشبي كيما قال وشنو. اوه فور فور فور، نعمة. تعرف شنو نعمة؟ نعمة. اقسم لكم بالله ما تصورهاش العقل، واحد النعمة ما تصورهاش كاع فيها مخك يحبس. Erreur 444. وهذه والو، هذه والو. كاين واحد البلايص. الله اكبر وصايب، خايف نطيح. نعمة. Voilà. ندير لكم live في الادغال اليوم، ندير لكم live. Déjà شوف tellement نسيت باش نقول لكم السلام عليكم وندور البوبينه صحيبي. اليوم ندير لكم live في الريف الروسي، الريف شوف لا تلفه هدرت لي الريف السويسري عفوا. نعمة. الله الله غير ما شاء الله. ال matériel. تحياتي للجميع. قلبت شوفوا بينا مجالي من ندير لكم دوره قلبت. Et voilà. La compagnie de Zurich à la bien. Voilà. مش عارف منين جا هاد القط. هيا منا، هيا مينوش كان هنا يدور. يا حبيبي انت واقيلا ندوك. واسمك نشوفو اسمك. ما حبش. Oui عمرتيني شعر. Voilà. حقيقة بدون تعليق، والله بدون تعليق. صوت المياه. العصافير، البقر. روعة. صوت الديك، الديك الرومي. ندير لكم جولة في الريف السويسري تاع 6 دقايق ولا. الريف السويسري. حقيقة بدون تعليق، الصورة غنية عن تعريف أو الفيديو. روعة. هدوء تام. واحد ما على بالو بيك. ما شاء الله، اقسم بالله بالله غير ما شاء الله، راحة البال نعمة. Sorry, no speak Deutsch. You want me to take a picture from you? Yes, video. حابة تصور. Hello. How are you? Fine, and you? Fine, thank you. It's beautiful here. Very, very nice. You stay here? No, in Paris. In Paris? Yes. It's nice, huh? Yes. But it's dangerous because the It's very big. It's burned up the nicest place. Yes. Me, my from is Algeria. Huh? Algeria, my from. From Algeria. You know? Yeah. Okay. But I living in Paris. Yeah. Yes. And you are here in holiday now? Holiday, yes. I have 3 days here. Ah, it's fine. I like Zurich. It's nice, yeah. Yes, it's nice. What's this? In which place you stay? بوغالة هذه شيء. What? Do you stay with friends or? Yes, with my friends. Oh, that's fine. Yes. You have a good time. راكم تسمعوا l'anglais. يهضر l'anglais جانا ما فقتوليش برك، مش عارف. قالت لي ريحنا راحت للدار دوك تجي، والله ما بالي واش راح تجيب. عاد برك ما تجيبش كاش مكحله تيري علينا. يهضر l'anglais يا نخرط برك على بالكم. بصح والله غير متعه. هايلين هاد العجايز هادو اللي يسكنوا في la campagne، والله هايلين. Fort fort. جبت لي حبه تفاح. Thank you. That's some small Easter chocolat. Sweet. Okay. Not so sweet egg, little egg. Yes, I know. Do you know that? This is my friends. عطني شيكولا. Okay. Coucou. Okay. Say coucou. Hello. Thank you. Okay, have a Thank good you. time, huh? المهم خوتي عطني بطاطا شيكولا مسكينة. اليوم عندهم عيد، عيد المسيح Pâques. مش عارف واش اسم، واش يديروا exact، والله ما على بالي، صدقوني ما بالي واش يديروا هاد العيد تاعهم. ياكلوا شيكول على كل حال. الناس تجي منا ما يهمش. هذه قرية صغيرة جاية خارج زيورخ، مش عارف ما اسمها. الهدوء صاي. هيا بدا يسخن الحال. يهضر l'anglais فنان خو، ما فاقوليش برك، كنتو حاقريني يا. هيا صحيت، اقلب مني اقلب. الحاجة اللي عجبتني انها خمولها، خمولها عليك تحت الشجرة دايرين كرسي وين تلوح زبل حاشاك، و pourtant بعيد على la ville، la ville تحت واحد 3 كيلومتر. يعني خمو في المنظر، لقاوها باللي منظر هذا شباب ويستاهل انك تريح فيه وتستخلوها فيه. داروا لك كرسي تحب تاكل وتلوح زبلك، وتحت الشجرة ثاني الكرسي على الشمس. الناس اللي تخمم على الكرسي تحت الشجرة فيها الظل. انا نخليكم هكذا les gens، نشوفكم فيديو واحد اخر ان شاء الله عن قريب. طبعا دائما في سويسرا، مانيش عارف وين دوكا وين نروح. والناس اللي سقساتني مع من جيت كيفاش رحت، جيت وحدي، كنت في l'hôtel، وانا كي يطلع لي الكريلو الراس نرفد ال sac à dos تاعي، ندخل لجوجل نشوف كاش billet ونقلع. هاي وغالية صح، غالية. الناس تسقسي المعيشة، معيشة غالية خاوتي. معيشة هنايا في زيورخ غالية بالبزاف، ولكن زيورخ خير من لوزان وخير من جنيف، روعه. رحمة زيوريخ fort. وشنو غالية المعيشة تاعها، الماكلة منا ولا غاليه. نعطيكم مثال صغير، مثال كيلو banane في باري في les magasins الكبار كيما Carrefour، Auchan، يدير 1 اورو، 1 اورو، 1 اورو 20. هنايا يدير 3 اورو 50 كيلو banane. الخبزة في باري دير 1 اورو في ال boulangerie، هنايا دير واقيلا 1 اورو، 1 اورو شحال لقيتها ولا نسيت شحال، 1 اورو 60 واقيلا franc suisse، ماشي 1 اورو، 1 60 franc suisse. المهم تمتعت، كانت جولة خفيفة ولكن راحت البال. هيا تحياتي للجميع، وكان معكم حضارات قائد الناحية العسكرية الرابعة. تحياتي للجميع، السلام عليكم.